بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین محترم، سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 3 جو ہم شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیے اس میں. سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 3 یہاں سے شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمَنْ أَظْلَمُ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى مِمَّا نفترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين
أشركوا أشركوا أين شركاؤكم الذين أين شركاؤكم الذين شركاؤكم الذين ये वाव के ऊपर जो हमजा है इसके ऊपर पेश है, इसको लंबा करके नहीं पढ़ना। शुरकाऊ नहीं पढ़ना इसको। शुरकाऊ कुमुल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून। ثم لم تكن ثم لم تكن فتنتهم فتنتهم ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا إلا أن قالوا والله والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع ومنهم من يستمع
इलैका वजअलना अला कुलूबिहिम वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन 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 अन यफ़क़हूहु अन यफ़क़हूहु वफ़ी आज़ानिहिम वक़रा वइन यरौ कुल्ला आयतिल ला युमिनु बिहा कुल्ला आयतिल ला युमिनु बिहा हत्ता हत्ता इज़ा जाऊका युजादिलूनका युजादिलूनका यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन असातीरुल अव्वलीन वहुम यनहौना वहुम यनहौना अन्हु व यनऔना अन व इन युहलिकू
وإن يهلكون وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم
قال قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون सामीन सूरतुल अनआम के 3 रुकू यहाँ पर मुकम्मल हो गए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस रुकू को अच्छे तरीके से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون